بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيد الأولين والآخرين نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى أصحابه وآله ومن اتبعه إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. هذه سورة الفرقان، سورة مكية بدأها الله تبارك وتعالى بتعظيم نفسه جل وعلا في إنزاله لهذا القرآن. قال جل وعلا: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تبارك الله تعاظم وكثر خيره وبركته سبحانه وتعالى، فكل أعماله خير وبركة. ومن أعماله المباركة العظيمة إنزاله هذا القرآن، كتابه سبحانه وتعالى الفرقان، على عبده ورسوله محمد صلوات الله وسلامه عليه. هذا أعظم الأعمال بركة وزيادة، وبركات القرآن لا تحصى ولا تعد، فهو الذي هدى الله تبارك وتعالى به من شاء الله تبارك وتعالى هدايته من الخلق إلى طريق الله تبارك وتعالى، والذي عرف الناس بربهم وإلههم وخالقهم سبحانه وتعالى، وعرفهم بالطريق الذي يسعدون فيه في الدنيا والآخرة. وآثار هذا القرآن في الناس وفي الحياة هذا أمر عظيم جدا لا يمكن حصر بركاته ومنافعه وفضائله. تبارك الله تبارك وتعالى، كثر خيره وعظمته سبحانه جل وعلا. الذي نزل الفرقان، الذي نزل الفرقان، والذي نزل الفرقان هو الله تبارك وتعالى. هذا اسم موصول تعريف بالله تبارك وتعالى. والفرقان هو القرآن، سماه الله تبارك وتعالى فرقانا لأنه يفرق بين الحق والباطل. جاء يفرق بين الحق والباطل، بين صراط الله تبارك وتعالى المستقيم وصراط الشيطان، بين الهدى والضلال، بين أهل الجنة وأهل النار، بين سبيل المؤمنين وسبيل المجرمين. كذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. فبين الله تبارك وتعالى، أنزله الله تبارك وتعالى تبيانا لكل شيء، يفرق بين الشيء ونقيضه، بين الحق والباطل، بين الهدى والضلال، بين الشرك والتوحيد، بين الرب الإله الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى خالق كل شيء، وبين هذا الذي يعبد من دونه ما يدعى له الإلهية من دونه سبحانه وتعالى. فهو الفرقان، وفرقان بالألف والنون للمبالغة فيه، ليس الفارق بل فرقان عظيم بين كل هذه المختلفات.
على عبده محمد صلوات الله وسلامه عليه. وذكر الله تبارك وتعالى محمدا هنا بوصفه أنه عبد لله تبارك وتعالى، وهذا لتشريفه وتعظيمه وإجلال هذا الرسول ورفع منزلته. فإن العبودية لله، تحقيق العبودية لله تبارك وتعالى، هذه العبودية الاختيارية التي يختارها العبد، يختار طريق الرب تبارك وتعالى ويحقق العبودية له، أشرف المنازل، أشرف منزلة ينالها إنسان أن يكون عبدا لله تبارك وتعالى، خاضعا مطيعا لأمره سبحانه وتعالى. هذا أشرف شيء. فالمتقي هو أكرم الخلق. أكرم الخلق هم الأتقياء. إن أكرمكم عند الله أتقاكم، أكرمكم أنفسكم وأعلاكم منزلة. فالله تبارك وتعالى جعل، ومحمد صلوات الله وسلامه عليه هو أتقى الخلق، أعلم الخلق بالله وأتقى الخلق لله، أخوف الناس من الله تبارك وتعالى، فلذلك هو أكرم الخلق صلوات الله وسلامه عليه. عبد شرفه الله تبارك وتعالى بهذا الوصف هنا، كما شرفه بوصف العبودية في كل منازل التشريف، كما قال تبارك وتعالى: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. فشرفه كذلك بمنزلة العبودية عند إنزال الكتاب، كما هنا في إنزال الفرقان. وكذلك في الدعوة، فقال: وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. وفي مقام الإسراء قال جل وعلا: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. فوصفه بوصفه أنه عبد لله تبارك وتعالى، سبحان الذي أسرى بعبده. وكذلك في إنزال الكتاب في قول الله تبارك وتعالى: وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا، أي محمد صلوات الله وسلامه عليه. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ليكون، أي هذا الفرقان للعالمين نذيرا. يكون هذا الفرقان نازل على هذا عبد الله ورسوله ليكون للعالمين كل الناس أجمعين نذيرا منذرا لهم. نذير مخوف. النذارة هي الإخبار بما يسوء، الإخبار والتهديد بعقوبة الرب تبارك وتعالى، وذلك عند العدول عن هذا القرآن. وقد قال تبارك وتعالى: ولو شئنا لجعلنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا بهذا القرآن. وقال: لأنذركم به ومن بلغ. لأنذركم بهذا القرآن ومن بلغ ومن بلغته هذه. فهذه رسالة الله. القرآن رسالة الله تبارك وتعالى إلى الناس جميعا، أنزلها الله تبارك وتعالى لعبده لتكون الرسالة إلى الناس جميعا. وقد وجه الله تبارك وتعالى فيها الخطاب، خطابه المباشر منه جل وعلا إلى كل أحد من العالمين. أصبح خطاب مباشر، والنبي مبلغ حامل لهذه الرسالة. ولذلك جاء في هذا القرآن الخطاب المباشر من الله للخلق، كقوله: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم. وقوله: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. يا بني آدم يا بني آدم، يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. يا أيها الذين آمنوا، خطاب لمن آمن، فهو خطاب إلهي مباشر من الرب تبارك وتعالى إلى الخلق. والنبي صلوات الله وسلامه عليه إنما وصلته هذه الرسالة وأمر بإبلاغها للناس. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وكذلك يكون النبي للعالمين نذيرا لأنه حامل، هو الذي حمل وبلغ رسالة الله تبارك وتعالى، وقد أمر بتبليغها للناس، فيكون النبي كذلك للعالمين نذيرا. وقد أخبر الله تبارك وتعالى رسوله أنه قد أرسله إلى العالمين. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. فنبينا صلوات الله وسلامه عليه قد أرسل بهذه الرسالة العالمية بكتاب الله تبارك وتعالى المنزل إلى العالمين، ليكون كذلك النبي نذيرا للعالمين صلوات الله وسلامه عليه.
ثم وصف الله تبارك وتعالى نفسه منزل هذا الكتاب. أولا أنه بين أنه هو الذي أنزل هذا الكتاب، ووصف نفسه لخلقه سبحانه وتعالى فقال الذي له ملك السماوات والأرض. يعني ربكم هذا الذي أنزل الفرقان على عبده هو الذي له ملك السماوات والأرض ذاتا، يملك رقبتها وتصريفا، فهو الملك كله له. السماوات والأرض هذا الخلق الذي نشاهد بعضه، هذه الأرض التي نعيش عليها والسماء التي تعلونا ونشاهد بعض ما فيها، وأما أطباقها العلى فإنها من الغيب الذي لا نشاهده. فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. فكل ما علانا مما نراه ومما لا نراه، مما أخبرنا الله تبارك وتعالى به ومما يستحيل لنا أن نراه لأنه فوق إدراكنا وفوق آلاتنا، فالله هو الملك لكل ذلك الذي له ملك السماوات والأرض. والله تبارك وتعالى يملك السماوات والأرض ذاتا لأنه هو الذي أخرجها من العدم سبحانه وتعالى، فهو فاطر السماوات والأرض، أخرجها من العدم لم تكن شيئا، خلق مادتها الأولى سبحانه وتعالى وأبدعها على هذا النسق البديع الذي هي عليه، وأحسن كل شيء. الذي أحسن كل شيء خلق، كل شيء خلقه الله تبارك وتعالى قد جعله في غاية الحسن والجمال. ثم إنه الله تبارك وتعالى يملك تصريفه كذلك، فتصريف السماوات والأرض تتصرف بأذنه. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها والأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمره، وأوحى في كل سماء أمرها. فالأمر الذي تسير عليه، الخطوات التي تسير عليه مسارها بكل دقة وإحكام، هذا بأمر الله تبارك وتعالى ولا تأخر في هذا، وبحساب الرب. الشمس والقمر بحساب دقيق. فكل ذرة في هذا الوجود الذي خلقه الله تبارك وتعالى يملك تصريفه، تحويله، يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل، ويخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، ويرزق من يشاء بغير حساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. فالله تبارك وتعالى له ملك هذه السماوات والأرض، ملك ذاتها، يملك ذاتها ويملك تصريفها، فلا تتصرف ولا يتصرف جزء منها إلا بأمره ومشيئته. كل تصريف سواء كان هذا الجزء هو أعلن الخروج عن طاعة الله من هذه العاقلات كإبليس أو أتباعه ومن كفر من الإنس، العجماوات، كل هذا لا أحد يتصرف إلا بأمر خالقه، أمره الكون القدري سبحانه وتعالى. فالله تبارك وتعالى هو الذي له الملك كله والتصريف كله، والله خلقكم وما تعملون. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا، هذا من صفته سبحانه وتعالى أنه ما اتخذ ولدا من خلقه، وذلك أن كل ما سواه خلقه. والله تبارك وتعالى هو الواحد الأحد الذي لا شبيه له ولا ند له. كل شيء غير الله تبارك وتعالى أزواج، أشكال، كل شيء له شكل. السماء لها سماء، الملائكة أزواج شتى، أعداد هائلة، البشر، الجن، الإنس، كل شيء. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. أما الله فهو الفرد، الوتر، واحد لا نظير له، ليست له زوجة، ليس له ولد. لو كان له ولد لكان أصبح له نظير وشبيه، لأن الولد مثل الوالد، من شابه أباه فما ظلم، يعني ما وضع الشبه في غير محله. فالله ليس له ولد سبحانه وتعالى، ليس له كفء، ليس له نظير، ليس له شبيه. ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، كذلك ليس له شريك في الملك. شريك في الملك من خلقه أو مما يدعى بأنه يعني إله مستقل، لا يمكن أن يكون هناك إله مستقل غير الله تبارك وتعالى، يستحيل هذا. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. أو يكون من خلقه مشارك له في شيء من هذا الملك، كأن يكون قد خلق شيئا منه
قد أعان الله تبارك وتعالى في خلق شيء منه، أو له شيء من الملك في أن يتصرف يعني بما لا يريد إله ومولاه. يستحيل هذا، يستحيل أن يكون لأحد شيء من التصريف بغير إذن إلهه ومولاه سبحانه وتعالى. فالملك كله له، ولم يكن له شريك في الملك، وخلق كل شيء. خلق الله تبارك وتعالى كل شيء، خلق إبراز من العدم وخلق تقدير، وهذا بمعنى الخلق. فالخلق الإبراز من العدم إلى الله تبارك وتعالى، وتقدير كل شيء، إعطاء كل شيء يعني صفته ومقداره فإلى الله. فهو الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هذا، فقدره تقديرا، فقدره تقديرا، إعطاه مقاديره. الخلية الحية الصغيرة التي تتكاثر فتصبح بعد ذلك إنسان أو حيوان ذكر أو أنثى، خلية نبات، تركيبها من داخلها، تجميعها، صفتها، علاقتها بأخرى من الخلايا، كل شيء خلقه الله تبارك وتعالى فقدره تقديرا، تقديرا عظيما، جعل كل شيء له مقداره. أخلاط الموجودة في داخل النواة، إن كان هذه الأحماض الموجودة 40 حمض، كل جزء منه مقدر، ولو زيد حمض من هذه الأحماض وخلط من هذه الأخلاط على غيره لفسد الخلق، يفسد الخلق. فكل أمر عنده مقدر سبحانه وتعالى، كل شيء مقدر، ليست الأمور يعني الكبيرة بل وأيضا الأمور الصغيرة الدقيقة. خلق الإنسان مقدر، أعطى الله تبارك وتعالى كل مخلوق قدره ومقداره، قدره في الصفة، وكذلك القدر الذي يسير عليه، والعمر الذي ينتهي إليه، والرزق الذي يأخذه، كل أمر عنده مقدر تقدير، ووضع له قدره ومقداره لا يكون، وحسابه الدقيق. فلا يزاد في عمر أحد ثانية من الوقت ولا ينقص من عمره، كل موجود في كتاب، كل موجود في كتاب. فهذا كل خلق خلقه الله تبارك وتعالى قد قدره تقديرا. إذن منزل هذا الكتاب هو الرب الإله العظيم، منزل هذا الفرقان المبارك العظيم الذي فرق بين الحق والباطل، الله منزله، الله الذي له ملك هذه السماوات والأرض. كل هذا الكون الذي نعيش فيه، كل ما سوى الله تبارك وتعالى من سماوات وأرض، هذا هو الذي خلقه، وهو الذي يملك ذاته وتصريفه، ولم يتخذ ولدا، ليس هو ولد له ينازعه ويشاركه، ولم يكن له شريك في الملك آخر يكون من ملائكته أو من خلقه من يشاركه في شيء من الملك، سواء مشاركة في الخلق أو مشاركة في التصريف، لا يمكن يتصرف ولا في ذرة غيره. لا، منع الله تبارك وتعالى كذلك التصريف، أن أحد يستطيع أن يصرف، بل الأمر كله إليه سبحانه وتعالى. وخلق كل شيء فقدره تقديرا، فهو خالق كل شيء سبحانه وتعالى، وهو المتوكل بكل شيء. هذا الرب. ثم بعد ذلك نقله بعد بيان صفة الرب تبارك وتعالى منزل القرآن إلى هؤلاء العميان الذين عبدوا غير الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. واتخذوا الكفار المشركون من دون الله غير الله تبارك وتعالى آلهة، معبودات. آلهة جمع إله، والإله هو المعبود. له في لغة العرب هو المعبود، كل ما يعبد ويصرف له أنواع من العبادة. هذه العبادة كركوع أو سجود أو ذبح أو نذر أو طواف أو تبرك أو دعاء، هذه العبادة. كل من يصرف له عبادة عند العرب فهو إله. ولذلك هم سموا أصنامهم آلهة، قالوا: أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
وسموا الشمس الإلهة لأنها معبودة، يعبدها عبادها فيسجدون لها ويتحينون شروقها فيسجدون عند شروقها يستقبلونها، وغروبها فيسجدون لها ويقصدونها بالعبادة، فهي معبود. فكل ما عبد من شجر، من وثن، من أي شيء يعبد فهو إله. الله يقول: اتخذ هؤلاء الكفار من دونه غير الله ملك السماوات والأرض، خالق السماوات والأرض الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا، اتخذوا من دونه آلهة. هذه الآلهة لا يخلقون شيئا، لا تخلق شيئا. لا يستطيع أي إله من هذه الآلهة المدعاة أن يخلق شيء. الشمس لا تخلق، والأصنام لا تخلق، والملائكة لا تخلق. ما أحد غير الله تبارك وتعالى له الخلق، وإنما الخلق لله وحده سبحانه وتعالى. وهم يخلقون. هم هذه الآلهة المدعاة هي أصلا هي تخلق، إما أن يكون الله خالقها كالشمس والقمر، أو البشر نفسهم يخلقونها، هم يصنعونها كمن يصنع له إله من خشب أو من ذهب أو من معدن أو من تمر، كما كان بعض العرب يعني يفعلون مثل هذا. فهم يخلقون. وطبعا يعني سواء كان الله خالق هذا الشيء ذاتا كالشمس، ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فالله الذي خلق الشمس والقمر، فهي آلهة مخلوقة. وكذلك الملائكة خلقهم الله، عيسى خلقه الله، هذا عبد الله تبارك وتعالى خلقه الله. فهؤلاء الآلهة أولا هم يخلقون، خلقهم الله تبارك وتعالى، أو أصنام يخلقون. البشر هم صنعوهم ونحتوهم بأيديهم. وقد قال إبراهيم لقومه الذين يعبدون الأصنام قال: الله خلقكم وما تعملون. الله خالقكم أنتم، والذي تعملون هذا كذا الله خالقه، لأن مادته خلقها الله تبارك وتعالى. يعني مادة هذا الشيء من ذهب أو من نحاس أو من حجر أو من طين، هو في الأساس هذه من خلق الله تبارك وتعالى. وتخليقكم هذا كذلك هو واقع بإقدار الله تبارك وتعالى لكم. يعني هذا الفعل والقدرة والتصور الذي عندكم لإبراز هذه الأصنام هو فعل الله تبارك وتعالى، لولا أن الله تبارك وتعالى أعطاكم القدرة وأعطاكم النظر ما فعلتم هذا. فالله تبارك وتعالى هو الذي له الخلق كله، فهو الله خالق كل شيء سبحانه وتعالى. والشاهد أنهم الله يقول: واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا. هذه المخلوقات التي عبدت من دون الله لا تملك لنفسها، يعني بنفسها، ضر ولا نفع. فالشمس والقمر والملائكة وعيسى وغيره والبشر كلهم، ما في مخلوق يملك لنفسه استقلالا ضر ولا نفع إلا بإذن خالقه وبإذن مولاه سبحانه وتعالى. أما استقلالا أن يخلق لنفسه قدر وأن يصنع لنفسه وأن يملك لنفسه نفع ولا ضر فلا ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا. وقدم الضر لأنه أسهل، يعني أن يضر الإنسان نفسه أسهل من أن ينفعها، فإن الضر سهل، ممكن أن يجرح الإنسان نفسه وأن يقتل نفسه. أما جلب النفع فإنه يحتاج إلى جهد أكبر، فقدم الضرر لبيان عجز هذه المخلوقات التي يدعى لها الألوهية، وأنها ليس في مكنتها أن تنفع نفسها أو تضرها، فضلا عن أن يعني تؤدي هذا لغيرها. ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. ولا يملكون موتا لغيرهم ولا حياة إحياء، يعني لا يستطيعون أن يميتوا ولا أن يحيوا ولا أن ينشروا بعد البعث، وإنما هذا كله إلى الله تبارك وتعالى. فالنشور هو إخراج الأجساد من الأجداث بعد الموت. فهذه الآلهة المدعاة لا تملكها، إذن ليس فيها أي صفة يعني تستحق بها أن تكون آلهة، وإنما هي سميت آلهة من باب التسمية،
التي لا حقيقة لها، فكيف يكون إله لا يملك لنفسه ضر ولا نفع، ولا يملك لغيره كذلك موتا ولا حياة ولا نشورا؟ لا شك أن هذه آلهة عاجزة عن أي فعل، الآلهة العادية. ولذلك اتخاذ هذه الآلهة من هؤلاء من أبين الضلال. وانظر كيف يعني أتى هذا الفرقان كتاب الله تبارك وتعالى بالتفريق بين الرب الإله الذي لا إله إلا هو وبين هذه الآلهة المدعاة. هذا من الفرقان. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. انظر كيف يفرق الله تبارك وتعالى بين ذاته العلية جل وعلا وما عبد من دونه جل وعلا، وهذا من أعظم الفرقان، وهذا من أعظم الأبواب التي ضل فيها البشر. ضلوا عن الرب الإله سبحانه وتعالى خالق كل شيء، وعبدوا هذه المعبودات التي لا تنفع ولا تضر. فانظر الفرقان، يصف الله نفسه فيقول الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. هذا وصف الرب سبحانه وتعالى. ثم يأتي إلى وصف هذه الآلهة المدعاة فيقول واتخذوا أي الكفار والمشركين من دون الله آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشور. ثم انتقل السياق بعد ذلك إلى مقالة هؤلاء الكفار في القرآن بعد أن فرق الله تبارك وتعالى بين ذاته العلية سبحانه وتعالى وبين هذه المعبودات التي عبدت من دونه. قال جل وعلا وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون. قال جل وعلا فقد جاءوا ظلما وزورا وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قال جل وعلا قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. وقال الذين كفروا ذكرهم الله تبارك وتعالى بوصفهم، لأن هذا الوصف هو الداعي، هو الذي دعاهم إلى هذه المقالة. هذا الكفر. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه. إن هذا إلا إفك افتراه بالحصر، يعني حصروا القرآن في أنه إفك، كذب. والكذب يسمى إفك لأنه كلام مقلوب، يعني أنه أمر مأفوك مقلوب افتراه، أن النبي هذا اختلقه من عنده وافتراه، كذبه من عنده، وأعانه عليه قوم آخرون. أعانه على هذا الكذب قوم آخرون غيره. ذكروا في هؤلاء القوم الآخرين بأنهم غلام رومي كان يجلس إليه النبي صلى الله عليه وسلم، صهيب الرومي غيره، أنه في ناس هناك من ساعده في أن يفتري هذا. وهذا الذي قالوه هم أول من يعلم كذبهم هم فيه، فإنهم يعلمون بأن هذا النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه قد عاش دهره فيهم 40 سنة لم يكذب، لم يأثر عليه كذبة واحدة. فكيف يكون الذي لم يكذب قط أن يكون هو قد افترى هذا القرآن من عند نفسه؟ يعلمون صدقه، يعلمون أمانته، ومع ذلك جمعوا جعلوا وصف القرآن محصورا هنا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون. قال جل وعلا فقد جاءوا ظلما وزورا. جاءوا بهذه المقالة ظلما، هذا كل الذي حملهم على هذا هو الظلم، وضع الأمر في غير محله. هم أول من يعلم أنهم كاذبون في هذا الأمر، وأن النبي إنما أتى بهذا القرآن من عند ربه وهو صادق في هذا، وقد تحداهم الله تبارك وتعالى بأن يأتوا بسورة مثل سور هذا القرآن. قال جل وعلا فهذا من ظلمهم وتعديهم على النبي صلى الله عليه وسلم واتهامهم له بأنه كاذب على هذا النحو، وكذلك من زورهم. الزور هم فالزور والباطل إنما وقع منهم ولم يقع من النبي صلوات الله وسلامه عليه. نقف إن شاء الله عند هذه الآية ونكمل في الحلقة الآتية إن شاء الله. قولوا قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم.